كاو نافت مجلس إني أرم سبعة نخيد أرم سبعة بشموم زق على سو بتجوار زق على سو تسفات جراي زخون سراويتي أرم سبعة راح أنت يكون كل سراويتنا قومي أرم سبعة جن كل التعينت كالسي إذا كايد زلوا من الواشون سلست حدا تنفولت أجنباري صلاعي مريتنا يوكمون يلو ناخد يحنفط أمي تقالي سمون يوم بزحات أوبريشنات صريحمون يوم سلاز جنباري قدمو اتخال أي شرحنا أبي حمد أو أرم سبعة زي كدت زوعلت الله معلتي الله أرم سبعة مفراس يترف دتهم زغول زبهالو عنجال ود عنجالون تأكيو خاف حميتين كافتين جنزب ندا أكبه أرم سبعة مفراس زي مكرر لك زي نبرة يمتى أرم سبعة خفرس وزدليو كالي تأمر كوي ولا حدا كم تزول كهم بشمون بتجوار نزكالسي أرم سبعة أنت توهيلو زي ينقد قد سبيلن أدي سبعة مجلسي سراوي تجراي تن أرم تاتنا كلن كومين إذا كنت تفلي تخرج توهيو كتفوه كفرسوه بزح سعيرامي بزح جنزب زوا سادة سبلو أيقونني الو طريف تسفاي يكون وعلى وسيلو تسفاي نقول سكوا جنزب رخي بلو قالوا ما بزح رخي بمليو أي تقالن كتاچو مكريو بجاهم دخريو من أرم سبعة عيل السودان حتيتو منو يقالن يلمو تزغرون يمتون تزمت أي متناين يلم كيدو زخدن استقراي زخ حدا نعنا قريو خناغر الناس خل سبيل نهز تقراي زي مخحديات انا مجمريا كرايتيريا لهم بزح سعر غيرهم صلاتي كفرسو حزون صلات انتايلهم من الواش ام بيبكم تخوني اخم زول امنتي زلني زيتنا صلاتي نا ايثيوبيا ناي ناشونال ريهابيليتيشن كوميشن غلز بحال زوصي زي أنت أتبل بتحستا أرم سبعة BDDR يحالف اللو already يبتن اللو يزبل BDDR يبتن اللو يبل نا إثيوبيا زي نايم بيراو تحدثو بمنسترات مغربيت صدقه زتقاقامه يو عبشو عتخللات 370 حدن شح تواقعتي اللو زبل دهساس غيرنا لنا يبلو شو عتخللات أو شو عتخلل كوينات كم زلوا بوزي قات أمينة ولو أو شو عتخللات يواقع له تهزوي 370 حدا شح تواقع تقوم زلوا فلينا لنا 10 حدا بليون قرشي أوصينا كاب بعلنا كاب أجارات نزوم صنايو 10 حدا بليون قرشي أوصينا كاب تجراي أمحارة أوروميان عفارن 85 شح سراويت BDDR سنينايو تملكت 85 شح BDDR سنينا عبد السلام أخبرت زنورو عبد السلام مخبار زنورو أبالات أرم سبعة يبل لعل حمش تم يتزخونو أو عواش أربعة يساتفوا اللو حزي BDDR يساتفوا اللو يبل ወንድሞቻችን እና እህቶቻችን ይለም የምዝገልጹ 500 የሚሆኑ ወንድሞቻችን እና እህቶቻችን የሳይኮሶሻል የሲቪክ ስልጠና እየወሰዱ ይገኛሉ እና ሌሎች የአርሚ 7 አባላት ደግሞ ይቀጥላሉ ይሉ ተሐቂ ከነግረኩም ግን ዛ ዜና ዚያ ጥራሕተ ኮነት ሕዚ በቪዲዮ ነው ጽየመለው ተመልከቱ በሰላም መንገድ ሌሎችም የናንተን መንገድ እንዲከተሉና ወደ ሰላማዊ መንገድ እንዲመጡ የበኩላችሁን እንድትወጡ ጥሬን ያቀርብኩ ከብዙ ጥረትና ድካም በኋላ አሁን ለደረስንበት ደረጃ እንድንደርስ አስተዋጽኦ ላደረጋችሁ ወገኖች ሁሉ እና የመንግስት አካላት ምስጋናን አቀርባለሁ። ዛሬ በዚህ ማዕከል የተገኛችሁ የአርሚ 7 አባላት በትግራይ ጸጥታ ኃይል አካላት ውስጥ ሆናችሁ በባለፉት ግጭቶች ውስጥ የተሳተፋችሁ መሆናችሁ ብቻ ሳይሆን ከዚህ ቀደም በጀግናው የሀገር መከላከያ ሰራዊት አባል ሆናችሁ ለሀገር ሰላም ለሀገር ደህንነት
ዋጋ የከፈላችሁ ውድ የኢትዮጵያ ልጆች በመሆናችሁ የሰላም ዋጋው በጥልቀት ትረዱታላችሁ፣ ይገባችኋል በሚል ነው። እናንተን በዚህ ማዕከል ተቀብለን በዲዲአር ሂደት እናሳልፍ ለእናንተ የሚኖርን የሰላም ጭላንጭል ብቻ ሳይሆን ለህዝባችሁ፣ ለቤተሰቦቻችሁና ለወገናችሁ የሚኖርን ትሩፋትም ታሳቢ በማድረግ ነው። በመሆኑም ከዚህ ስልጠና በኋላ በዲዲአር ሂደት ካለፋችሁ በኋላ ለሚኖሩ የሰላም ግንባታ ስራዎች በሙሉ ቁርጠኛ ተሳታፊ በመሆን አጋዥ ሆናችሁ ከጎናችን እንድትቆሙ ጥሬን ማስተላለፍ እፈልጋለሁ። እዚሎም ከምኡ ስለ ዝኾነ ግን ኣይኮነን ቅድሚ ሕዚ ን600 ሰባት ገንዘብ ሂብና ኢሎም በዓል ተስፋይ ዝበልዕዎ ገንዘብ ነይሩ። ሕዚ ከዓ ገንዘብ መብልዒ እያ እዚኣ ካሊእ ቦታ ሓደ ገጽ ሓደ ከዓ ንኢትዮጵያውያን ኣታሊልካ ከምዚ ንገብር ኣለና ኢና ኣርሚ ሰብዓ ነፍርሶ ኣለና ኢና ካልኦት ኣርምታት እውን ብዲዲአር ክንብትኖም ኢና ትግራይ ትዕረቀላ እያ ከምቱ ድሬዳዋ ከይዱ ዝበሎ ዝበልና ትግራይ ትዕረቀላ ሕዚ ፋኖ ይፈርሕ ይሰግእ ዓፋር ይፈርሕ ይሰግእ ስለዚ ክብተን ኢት ሓሳብ ግን ኣይኮነሎምን አንፎርቹኔትሊ ኩሉ ኣርሚ ሰብዓ እንታይ ይገብር ኣሎ ዝብል ዝፈልጥ እዩ ኣርሚ ሰብዓ እውን መግለፂ ኣውፅኦም ኣለዉ እዚ መግለፂ እዚዩ ናይ ኣርሚ ሰብዓ መግለፂ እዩ ተተነቢብልኩም ፅቡቅ ኣብ ቴሌቪዥን ዘለኹም ተንብብዎ ኢኹም ብደንቢ ስለ ዝርአ ማለት እዩ ኣብ ዩቱብ ትከታተሉና እውን ፀኒሕኩም ብደንቢ ፓውዝ እንዳገበርኩም ክትርእይዎ ትኽእሉ ኢኹም ኣብ ፌስቡክ ፔጅና እውን ለጢፍናልኩም ኢና መግለፂ ዝብሎ ኣብዚ እውን ክነግረኩም እየ ኣነ ትትሕዝቱ ሓደ ንህዝብኻ ብምጭብርባር ዝመፅእ ሓቀኛ ሰላም የለን እዩ ዝብል ትርእሱ ንህዝብኻ ብምጭብርባር ዝመፅእ ሓቀኛ ሰላም የለን TDF بفلاي كأرم سبعة كفرسو بزح جزء درامهم فشلوا ميسالاتيب نعرم سبعة كفرسو بحفش عن TDF كفرسو درامهم فشلوا ميسالاتي بشم DDR زتلعتت أشرحي دقيمهم وعلي بريتوريا مفراسهم يزرقي لو زنه بشم DDR زتلعتت أشرحهم دقيمهم وعلي بريتوريا 5 فرسو ويرقي خنياتو DDR حدا سب تصوعو نعو DDR خنسنيوكم ينايلو أديس أبا سل تصوع زخونه يكون BDDR سنيو اتم تفرارمتي أكلات كفيلهم من يغيد من يترافيلهم بمتاي مغنياتي لهم تزراريهم زقوروي حزون وعلى بريتوريا مفراسهم بعلي امنا قرنا زلو برقص وعلى بريتوريا صنيحهم يمكاب زفرسوه قل نسيهم زرقنا زلو يبلو TDF بحلمهم عدكور قيفهم لعلى حمشت مئتي زخونو ناب سلطنا اتينا لنا زبل بعراي ولد دراما إلو والله أرم 7 ازيو حز السمعهم نا إثيوبيا بعراي ولد دراما ايو زغببن حون تيطفئ ناس تግራይ ከቢዎ ዘሎ حون تيطفئ مريتون تيملسه تفناقلتون تيملسه زفصم DDR ايحسبن إلهم الله أرم 7 مالتي ايحسبن زي ايلهم سلازو صقع تقطينهم كحدريهم مغنياتو أرم 7 زخونه ነገር እንተይሎም ኣብ ስሩ ይሸይን ብዙሕ እዩ ኣብ ስሩዮም ሾኑ ጸላእቲ ብዙሓት እዮም ኣነ ኸሪዮም እየ ኣርም 7 ዕርዮም እውን ንሱ ጥራሕ እንተይኮነ መን እዮም ዝብሉ እውን ክንሪኦ ኢና እንዳርኣና እውን ስለ ዝመፃና ለዚ ዝኸበበና ሓዊ እንተይጠፍአ መሬትና እንተይተመለሰ ተፈናቀልትና እንተይተመለሱ ዝፍፀም DDR ፍጹም ኣይሕሰብን ልዕሊ 150 ሚልዮን ቅርሺ መዲቦም ልዕሊ 7 ዙር ፈተነ ምፍራስ ኣርም 7 ሞኪሮም እዮም ጸላእቲ ይብሉ ወላ ሓደ ኣብ ልኡኽ ዘሎ ኣባልና ግን ናብ DDR ኣይከደን ከይዱን ይፈልጥን ሕጁን ኣይከደን እዚ ይብሉ ስለዚ ልኡኽ ህዝቡ ብኣግባቡ ዝፍጽም እምበር ብተንኮል ብልጽግና ዝደናገር ወላ ሓደ ኣባል ይብልናን ልኡኽ ህዝቡ ሒዙ ሓደራ ሰማዕታት ተጽኒዑ ሽትኡ ንምውቃዕ ኣብ ልኡኽ ዘሎ ኣርም 7 በዚ ኣጉል ድራማ ናይ ባሃማት ድራማ ኣይደናገርን ኢሎም ኣሚጦምሎም ናይ ባሃማት ድራማ ብዕራይ ወለደ ድራማ ንኣርም 7 ከታሎ ይኽእልን ምክንያቱ ኣርም 7 ማለት ልኡኽ ህዝቡ ሒዙ ሓደራ ሰማዕታት እውን ኣጽኒዑ ሽትኡ ንምውቃዕ ለይትን ቀትርን ዝጽዕር ዘሎ ኣርሚ ስለ ዝኾነ
إلى ميم زقمتو أرم سبعة مالت زي من يوم كيدهم كابزيو نا أبي حمد دراما كل زي عيلو إنه تقرش خابي إمزوم صوز الله يفلتن بقرشي زي التالي يلن زبل نسأل كانوا كواهم إلى نجيرة التالي ليس كلام ما خطال الليز والمقارات كوني غلي نحن أنتين كتلي توانا أنا أنتي مولك مسلكم نمرحتي نعز السراوي تقرأي قرشوا منو الدايو كم زبل ممرحاو مرحت سراوي تقرأي نسألاتي قرشوا منو الدايوم زبل وسانمو وصنو كما يزبل قن ديزاين قورون حدا تاريخ نقرأكم مالت دحراي بدن بغيرنا نعوون انترفيوكم قورون لين سكاو عفار كيلو 100 شيء تقبل زمات أسول مجمّر يا خيلو خمسي يخبها كله تقبلوا الله خيلو مشكوتي لمسي أنا خيلو مو يقبله والكون قرشهم جن كم يقرنا إنا نودهم تحنت استراتيجينا هنا ساعة تكون الله جنزب أبي أحمد ليه تنكتر دحر حزة تقراوي أمنن يلو محيلو سكعز قرفه كم يقرنا قرشنا ودايو إيكونومنا إثيوبيا سحب كايم يمسع بحن تقرش بخل تقرشون كوينات مسعب زي قدس حدا economically bankrupt زخون مني تناي مجمّريا يزخون كوينات لومي كومي نا أمريكا سلزخونه نا أمريكان إيران سلزخونه سوما فاتم سلزخونه يلكاي كونه مجمّريا bankrupt زخون مني مجمّريا ناب كسارة ناب عدان عند الدان زقاتو مني كم يقرنا نتوه سلازي أرمسو عيبل أرم عسرت حدا يبل أرم 4 يبل بزي قدس بزخونه يكون من قدي جنزبو كباخن زغل مسائلات انتمسيون ناي مليونات بشحات قرشي وبشحات دولارات 3 سنة شيح مالتي خمتنا إيران كتم كنوا اللي تدخلوا اللي من قدم إلاش أوكي سم إلاش كوم زي لجنزب كل كلون تقراواي النت أو كسادنا نحنقطو من النت ناي لك خمزو مسكال أسيرنا نخيد تقراواي النت نخمزي أسيرنا يأينا نخيد تقراواي النت أو كسادة يترحقن انت يكونه عبل بيون تقراواي النت تخون مو تنجزب مسحاسكون أو تقرايه زحاسك حيس كان أو جزاخاي زحاسك حيس كان أو جزاخ جنزب زحاسكم تحليهم ونياتو أتوم كرم حز جنزب وصلوا بديدي أرتسن يوم زنور قال يوم منقصنا بصراحة تسوعهم قال يوم بعبية تسنيو سبات كيلوم يوم حزون كوم زولي انت وين منبر أرمسوا عملوا يأهدوا ولا حدا سبز غديل ولا حدا حمام زلوهم دغام زلوهم عبيت زلوهم كوم زين تزي كوينهم كاليلا عندون مدهانية ونيورية نيرة يعللوا نيرة مدهانية غازتينيا مدهانية كوم زبهار ولا حدا سب زي ما قلت يتمون الله ولا حدا سب أبلوغ زلو ولا حدا أبلوغ زلو أبالنا نابدي دي آر كيدا يفلت انحزونا يكدن زي عيلهم الله بس الكون يعللوا نيرة نساعد حقي نتيوم كهونوا وكمينان خالقت بروباغاندا انت لهم بروباغاندوم كي سعر احنا نزرح له تايدينا مرحتنا ون تعنتو يزولكو استراتيجيوز بانكرابت تكون مجمريا قديما اثيوبيا نا بانكرابت تاتو زغبرا منقد انت كفيلو جنرال نسو حلم كللو يمهاز مس ايكونوميست يزرارب مس لويرس يزرارب كم يغرنا اينا بحق درجه حقاو بزغونه منقد يمصا بوتناتاتهم شرحي ون تطوينا بتግራይ زاتول منقد يمهاز تግራዋይነት ኣብ ልብና ዝተወቀጠ መንነት እዩ ኣብ ደምና ዘሎ መንነት እዩ ኣብ ልብና እውን እንድሕር ኮይኑ ኣብ ሕልናና እንድሕር ኮይኑ ለይትን ቀትርን ንሓስቦን እሱ እንተ ኮይኑ ገንዘብ ይሃቡ ካሊ ይሃቡ ብዘይ ግድስ ታዝሓስካያ ገንዘብ ሒዝካ ንገዛኻ ስለ ዝኾነ ንሳ ዝሓስብ
ولدن تفرينا تعبي نجار نسوي مالتي لذي بوانا نتكن حاسو زلنا نسوي برجس زينا بزينا غيرهم مالو نريد لنا مالت رأيكمو إثيوبيا برودكاست كوربوريشن ون يسلام تسفان يفنت أو يارم سبع عبالات تحدثنا ማህበረሰብን የመቀላቀል ሂደት ይብለኩም አርብ ሰብዓ ብስርሑ እዩ ዘሎ ንሕና እንታይ ኢትና ከነህቢና ገንዘብ ኣለና እንታይ ኢሎም ጥራሕ ተጋሩ እንደይኹኑ አንቱም ገንዘብ ዝወሃበኩም ገንዘብ ተሂቦምኩም ናይ ብሓቂ ሒዝኩም ገዛኹም ክኢሉ ፀገም የለን አርብ ሰብዓ ግን ወላ ሓደ ሰብ እውን ዝኸደ ሰብ የለን ህዝብና ብደንብ ክርድኦ ጽኑዕ فتنات فتصم ندحريت زي ملس ناي صنعات تمثاليت ناي جغننت تمثاليت لك خم حيلهم كومينيرو يبلو حيلهم سي ولا درغون يبل نير اندي الله دي ناي بحق حيلهم بحال سبس ويانا خونه الى فطرت كاركتر يبلو ونيرهم يبال ارم سبعه الله ديهم كوم زبحال ويس كاركتر يوم كو يبلو ونير دحاريوم ارم سبعه نخيمهم كيدهم نخيمهم كي كرغاغصو اوريدي زي قنطط اي فلطو اي سمعوا من قد خوينو كيدم نخو امو اوزو نحلفنا يينا احنا بلمو مزلو حمت مسولو لك الله يميلم تماليسم كم غيرم دحر فلطو خوينم صقم يله سلازي ازي ناي بوتاتهم يو ناي بعل حيلهم يو لازي انتلو بسمهم زق علسو سراويتنا حزون عمت كلم كم زلو مفلاتنا طرح اخولي تخالي جن جنزب وهم تحلي خم جنزبهم يمسح ناي عرب جنزب already تقرأ عتي بنا شكرته تجزع له سأجم يله هبوهم يهبوهم زوج أسراوي تسكع زي له تقرأ وايجن تقرأ كتنك أغلى جنزب هبو حنباش هبو برات العلون عها كمل سلكاي أي تتراتر خالي تعرفوا أبي حمد برات العلنا بتقرأ أنت موسيو ثم برخا سفير نازل زلون أفهم ززيرو من دسابة 5 قسم من ما يتراترنا أي تراتر باند حد غلط يسأني مالت هيكون أو إنه يرم بعد سامورا هم قد كلام جن أنت ناسه مبزحته تسعة تشعته أفهمز مولي سقوق أكاي لك عفتا حرام ريت زلو وانت يترف مالت يمو قوارو ما يترف تقرأي مستوى تقوص ألم تزنور خندي حيزم أتيم بعد عول لهم من دنير مرحي أمدا حدش ما قل سواء كفى بلا ما مسكيناي أب إرجانو كندي كبيركا بدكها كبيركا منبار أبرخا خرتت يبلو ولو أنا حمام كي يود أمه إرجان ناكالي إخي يخدون تعميز حساس بني قومنا جرس لازق ورفت جزيو حزتهم وليسون عدو تزاتي قرمني نعو حزم حزي بل يقولوا فيسبوك متصوت نعي بعد عم عردهم كينو فيسبوك بل يقولوا مرتمو أزنورو تاخونتات مسرع أيوة سراويتهم حزم كيدهم وكاتيهم عدهم عفار زنورو تاخونتات مسرع أيوة سراويتهم حزم آتيهم هايدهم زغورو زلو بعد شويت بيتو كالي اون كومي موص السانه مبزحتو تاكيوون برات عتقو زي قدس كوينات كجمر كله خنا ما خمليسو خمستو كو سيتطراطر يلكم نغرو زي خصم عزلو ابي احمد مالتي لذي بدنبي نحنا من مخنا دك من مخنا خفلطو ناي قدني مالتي خاص اديما تزحبك تنفاسنا عمتما أتكذف كبري كما يحسما لكن دخيل وك قرما ركاش فترات موعالي تلاي أرهقما عظم هي وخل زكواشما عظم هي وخل زكواشما موتي وهانس عدي فلك أي حلتعي معازمة سوكينا حسن عن تقوعي وتسلستي أنيا حتى حكرتعي سلستي أنكر موتي وهانس عدي فلك أي حلتعي معازمة سوكينا حسن عن تقوعي وتسلستي أنيا حتى حكرتعي سلستي أنكر ስለዚህ ከም ዝበልክዎ ንሕና ክንሰርሕ ሓልስ ግባአና ካብ ኢራን ካብ ካልኦት ተማሂርና ብፍላይ ከመይ ጌርና ኢና እተን ዘለውኦም ትሕዝቶ ከመኽና እንገብረን
ገንዘብ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ተን ገንዘብ እውን ይምፃ ናብ ትግራይ ከመይ ጌርካ እናምፃ እዙይታት ኢና ክንምህዝ ዘለና ንሕና ሕዚ ኣብ ሚድያ ሶሻል ሚድያ እንዳወፀ ከዓ ገርገርካ ምባል ገሊኦም ቶም ዓዲ ዘለዉ ዕድለኛታት ዝኾኑ ኣብቲ ዓዲ ዝኒአው ንህዝቦም ኣብዛ መኸተ እዚኣ ብኣካል ፍታ መሬት ዝሳተፉ ዘለዉ ዕድለኛታት እዮም ፀበባ እንዲዝዩ ሞት እኮ እኒሄ ካሊእ እኮ እኒሄ ሞተው ኩሉ ኣሎ ሞተው ኩሉ ኣሎ ንህዝብካ ካብ ምቅላስ ንላዕሊ ዓብዪ ክብሪ የለን ስለዚ ኣብኡ ዘለኹም ምሁራን ኢና ባህልቲ ምምሃር ማለት ንህዝቢ እንተነኣሰ ሓንቲ ስድሪ ንቅድሚት እትወስድ ነገር ምስራሕ ማለት እዩ ምምሃር ማለት ማስተር ሰለኒ ፒኤችዲ ለኒ ኢልካ ብዝተኸደንካዮ ጋውንን ብዝተሰኣልካዮ ስእልን እንዳኮራዕካ ትነብር እንትኾን ካብ ግድግዳ ካለጢፍካ ሰይኮነን ንዓይ ትምህርቲ ሰይኮነን ትምህርቲ ማለት ንህዝብካ ዝቕይር ሓደ ነገር ዶ ጌርካ ዝኾነ ነገር ጌርካ ዶ እዩ ትምህርትኻስ ህዝብካ ንምቕያር ጠቒሙካ ዶ ይጠቕመካን እዩ ስለዚ ታዘላ መኸተ ንሕና በታ ዘላትና ስዒርና እንወፀሉ መንገዲ እንታይ እዩ ቀዲሞም ናብ ድከት ይእተው ኣብ ገና እታ ኩናት ተጀመረት ናብ ድከቶም ክኣትዉ ክኽእሉ ኣለዎም ዝብል እምነት እዩ ዘለኒ እዚ ክዛዝም እየ